بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد شاهين التاعب من قناة الدعوة الإسلامية على اليوتيوب، وفيديو جديد من سلسلة اعتراف خطير. اقتباس النهاردة من مرجع في غاية الأهمية اسمه المدخل إلى العهد الجديد، بقلم الدكتور القس فهيم عزيز، الأستاذ بكلية اللاهوت الإنجيلية، طبعة دار الثقافة المسيحية. سمعت ان الكتاب ده طبع منه طبعة جديدة، ومش عارف مدى تطابق الطبعة الجديدة مع الطبعة القديمة، واتمنى باذن الله عز وجل قريبا احصل على الكتاب مطبوع ما بين ايديا، لان انا بدأت او دخلت مجال الحوار الاسلامي المسيحي والكتاب ده ما كانش موجود في الاسواق، لكن هم طبعوه مرة أخرى والحمد لله رب العالمين، وأتمنى أن هم يطبعوا مرة أخرى كتاب تاريخ الكتاب المقدس. المهم أن الدكتور القس فهيم عزيز عالم مسيحي لا يشق له غبار، ومعروف جدا جدا ومشهور جدا جدا، وكتابه المدخل إلى العهد الجديد كان كتاب تكست بوك دراسي نموذجي لأي حد عايز يعرف أي حاجة عن العهد الجديد. في الصفحة رقم 546 الفصل الأول، الإنجيل والرسائل، مقدمة الإنجيل، كاتب الإنجيل، بيتكلم عن إنجيل يوحنا. بيقول إيه؟ ولكن من هو الذي كتب إنجيل يوحنا؟ زمان القمص عبد المسيح بسيط أبو الخير كان بيقول نكتة، يعني بيستظرف، هو أنتوا عايزين تعرفوا اسم الكاتب ليه؟ هتطلعوا له بطاقة؟ رغم ان الاجابة بديهية، علشان نقدر نتعرف على مدى موثوقية ومصداقية الكتاب لازم نعرف مين هو الكاتب، لازم نعرف مصادر الكاتب، لازم نعرف هل كان نبيا ولا لا، هل كان يكتب بوحي من الروح القدس ولا لا. ازاي هنقدر نعرف كل الكلام ده واحنا ما نعرفش اصلا مين اللي كتب؟ إذا معلومة معرفة الكاتب في غاية الأهمية علشان نقدر ندخل في موضوع مصداقية وموثوقية الكتاب المقدس. فهنا هو بيقول من هو الذي كتب إنجيل يوحنا؟ طب إيه مدى أهمية إنجيل يوحنا؟ أكتر إنجيل بيعتمدوا عليه فيما يخص إثبات ألوهية المسيح. أشهر النصوص اللي أغلب المسيحيين بيكرروها فيما يخص دعوى إثبات ألوهية المسيح من إنجيل يوحنا. في البدء كان الكلمة، وكان الكلمة عند الله، وكان الكلمة الله، أنا والأب واحد، قبل أن يكون إبراهيم أنا كائن، أنا في الأب والأب في، من رآني فقد رأى الآب، الآب الحل فيه هو يعمل أعمال، توما ربي وإلهي، وهكذا. كل هذه النصوص بالمناسبة أو أهم النصوص اللي المسيحيين بيدعوا إن فيها العهد الجديد بيعلم إن المسيح هو الله، ردينا عليها كلها ضمن سلسلة مدخل إلى دراسة المسيحية. لكن الخلاصة إن إنجيل يوحنا في غاية الأهمية عند المسيحيين، ويعتبر يمكن من أهم الأناجيل من ناحية التعليم اللاهوتية. من هو الذي كتب إنجيل يوحنا؟ هذا السؤال صعب، والجواب عليه يتطلب دراسة واسعة غالبا ما تنتهي بالعبارة لا يعلم إلا الله وحده. من الذي كتب هذا الإنجيل؟ يعني أنت هتتعب وهتدرس وهياخد منك وقت طويل، وفي الآخر الإجابة لا يعلم إلا الله وحده. من الذي كتب هذا الإنجيل؟ وأغلب العلماء والنقاد والباحثين بالفعل على هذا الرأي، إن كاتب الإنجيل مجهول، احنا ما نعرفش مين اللي كتب. هو طبعا بيقول والله الرأي منقسم لاثنين، أو في رأيين في هذا الموضوع. القسم الأول إن يوحنا الرسول الذي كان تلميذا للمسيح هو الكاتب. طب والرأي الثاني هو أن يوحنا لم يكتب هذا الكتاب، ولا بد أن شخصا آخر غيره هو الذي كتبه. خلي بالك النقطة دي في غاية الأهمية. بغض النظر عن مين اللي كتب، احنا ما نعرفش مين اللي كتب، لكن أغلب العلماء والدارسين والنقاد بيقولوا من خلال دراسة إنجيل يوحنا نفسه إن لا يمكن يكون الكاتب شاهد عيان، وبالتالي لا يمكن يكون هو يوحنا الرسول أو التلميذ، ولا بد أن شخصا آخر غيره هو الذي كتب. طب احنا ما نعرفش مين هو، هيفضل برضو مجهول، بس لابد إنه مش هو يوحنا التلميذ. يبقى بالتالي فيما يخص سؤال من الذي كتب إنجيل يوحنا، لا يعلم إلا الله وحده من الذي كتب هذا الإنجيل. طب هل هو يوحنا؟ لا. فهيم عزيز يعني بيحاول يلطف الأمور، فبيقول لك يعني دول رأيين، هنجيب مراجع أخرى بتأيد فكرة إيه؟ لا، إن هو ده الرأي الأكاديمي، الرأي العلمي، الرأي الدراسي، الرأي التاريخي، اللي بيقول إيه بقى؟ أن يوحنا لم يكتب هذا الكتاب،
ولا بد أن شخصا آخر غيره هو الذي كتبه. مرة أخرى اقتباس في غاية الأهمية فيما يخص مصداقية وموثوقية الكتاب المقدس. لو حاز هذا الفيديو على إعجابك فلا تنسى أن تضغط على زر أعجبني، ولا تنسى أن تقوم بمشاركة الفيديو مع أصدقائك المهتمين بنفس الموضوع. ولو كنت قادرا على دعم ورعاية محتوى القناة، لو أنت شايف أن هذا المحتوى يستحق الدعم والرعاية، فتقدر تدعمنا عن طريق موقع باتريون أو باي بال أو عن طريق الانتساب للقناة. ستجد اللينكات كلها تحت في وصف الفيديو. إلى أن نلتقي في فيديو آخر قريبا جدا بإذن الله عز وجل. لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.